السلام عليكم اخوان، كدايرين؟ ça va مزيان. المهم اليوم جيت غندير لكم تكمله على الفيديو ديال البارح. بالنسبة للمهم الناس اللي عندهم Windows 7 ولا ال Windows 10 ما خدم لهمش ديك الطريقة اللي قلت لهم زعما باش يدخلوا les applications تاع Android في ال PC direct، ما كتخدمش ال Windows. المهم ال 10 عنده الحل ولكن ال 7 ما عندوش. المهم كاين هذا ال plan الثاني، كترد Google TV، كتدخلها غير في USB وكتخدمها في اي PC كما بغا يكون. اول حاجة نتوما كتحتاجوا ال Rufus، كتهبط لهنا كتيليشارجيها من هنايا غنوريكم كيفاش تخدمها. ثاني حاجة كتحتاج هذا Google TV 13 plus data، كتبرك غير هنا download، انا راه متيليشارجي داكشي باش صافي تيليشارجي save راه كيدوز لك ال téléchargement. المهم هنايا هما دوك هما جوج هذا خلاص كدير لي extraire les fichiers تا هو بحال الاخر. نتوما هنا كتلقاو باش تفهموا، نتوما كتلقاو هذا ISO Google TV 13 هكا تيخصهم يكونوا عندكم، و storage كيكونوا هادو 64 32. المهم هنا كندخلوا لل Rufus، ها هو كشي يطلع انا راه غندير 64، راه طالع لي no label حيت خاوية ما فيها والو. كتخلي هنا disque ISO select، انا راه هو هذا ديالي، هو هذا اللي فتحنا قبيلة. نمشي لهنا Google TV هو هذا الايزو. المهم كتسيليكتيه، كتجي لهنا باش ما ننساش كدير list USB hard drive. المهم هنايا باش نوريكم الفرق بين GPT و MBR. انت الا كان عندك PC قديم، المهم PC قديم شي شوية، دير MBR تيكون تيخدم بال legacy BIOS. الا كان عندك PC اللي جديد شوية صافي خليها GPT ماشي مشكل. كتعمر هذا هنا على حساب شحال عندك نتايا في كطلع لك في الاخر. صافي هنا FAT 32 Google TV start، راه كيقول لك غادي يمسحوا لك كلشي. صافي كتخليها راه هي تتسالي هاد راه هما كيقادوا لك داكشي كما كان. المهم انا رجعت لكم بعد ما سالات، راه المهم فاش كتسالي صافي كترجع هكا ready خضرا، صافي راه كملات. صافي كنسدو هاد ال programme ما بقى عندنا ما نديرو به. كنجيو لهنا كنمشيو، ها حنا فاش غادي نرجعو لل PC، ها هي دابا شوفوا ال USB رجعت كطلع لك فيها غير 2 جيجا، ولكن ما تخافش راه ماشي زعما شي حاجة راه طرات لها انت، راه دابا هذا كتلقى ال système ديال ديك ديال ال Android TV عادي ماشي شي حاجة. فين كاين stockage اللي مشاش غادي دير، غتمشي لهنايا ل démarrer، clic ب souris اليمين، غتقلب على disk management، وقيلا بالفرونسي تيكون disk manager تيكون سميتو شي حاجة بحال هكا. صافي كتدخل ليه، هانتوما نكبرو، ها هي ال USB ديالنا هي اللي فيها 64، المهم راه كترجع 57 وداك الشيء. ها هو ال système هذا، انت هو دا 55 راه ما طلعش تما خاوية. نجيو لهنا نديرو لها delete ولا supprimer على حسب انت اللغة اللي داير، دير yes، تسناو على ما تمسح. صافي ها نتوما دابا رجعت كطلع لك بهاد البار كحل، كتعرف راه ما داخله مع حتى شي حاجة. كدير clic اليمين، هاد الاولى اصلا هي اللي غطلع لكم، يعني ما طلع لكمش حاجة اخرى. new simple، دير هنايا next، غادي تخليها الفوقانيه شحال ما فيها next. انا سميها اللي عجبك، زايد ناقص ماشي شي حاجة مهمة. المهم هنا ركزوا معايا، تحيد لها من NTFS غتردها exFAT، وانا السمية سميها اللي عجبك، انا المهم غنسميها غير système باش ما تنساوش وصافي باش تجي ساهله. صافي next finish، كتسناو واحد شوية. صافي ها هي دابا راه غادي، دابا هانتوما الا رجعنا لهنايا دير هذه هنا باش تعاود، ها هي كطلع لنا دابا. هذا راه ال USB. دابا شنو غنديرو، غتمشي لهنايا غتلقى هاد ال système SFS، ها هو فيه، غتلقى فيه 2 جيجا، هو اصلا اللي فيه بزاف. دير clic اليمين، دير ليه cut ولا couper، يعني couper في خطره غير حيدو، ماشي تخليه دير ليه غير copier. Couper، غتمشي لديك البلاصة الجديدة اللي تحلات غدير ليه coller، غتسنى عشان على ما يدوز لك، على ما يتكولا للجهة الاخرى. المهم بين ما تكولا غترجع لهاد ال dossier هذا اللي كنتي حليتي في الاول، Google TV 13، غتدخل ليه Google TV 13 عاوتاني، غتدخل لل storage، غتلقاه هو هذا ال dossier الثاني. دابا انا غنفهمكم كيفاش. دابا الا كانت عندك 8 جيجا، هي من الاحسن شي USB تكون اقل حاجة فيها 16. باش يبقى لك شوية l'espace لا بغيتي ت installer les applications ولا شي حاجه. المهم 16 ديرها الا كانت عندك USB فيها 16 جيجا دير ديال 8، عندك 32 دير 16، عندك 64 دير 32، عندك 100 128 وقيلا كتكون فيها غدير 94، ديما دير بالنص. صافي كتشد هذا كت extraire حتى هو، extraire les fichiers، تسناو حتى هو على ما يسالي، هو داك اللي تيتنقل. المهم بعد ما سالاو غتمشي لهنا عاوتاني، غتدخل داك ال dossier اللي تشحل، غتلقى هاد ال data هنايا. صافي غتشدها cat حتى هي نفس ال plan، تمشي لهنا غتدخل لهداك اللي نقلتي ليه ال système، غتكوليها حتى هي هنايا. نتسناو على ما تسالي حتى هي هادي. اش كيسالي داك النقل ديال داكشي اللي نقلتو قبيله، هما هكا كيخصهم يبانو. كتكون الاولى هكا فيها جوج على حسب نتا ال USB اللي عندك، كيكون فيها هادشي هذا، والثاني تكون فيها ال data و system SFS. صافي فاش كدير هادشي كت redémarrer ال PC. غادي نكمل لكم بالتليفون على حساب ال record. اخوان نتوما كنمشيو لهنايا كنشعلو PC ونطفيوه. ما خصكم تعرفوا منين كتدخلوا ال BIOS ديالكم. من هنا كندخل عندي ال BIOS، كنمشي ل Windows OS configuration secure boot. المهم هنا بالنسبة ل secure boot كاين اللي كتخدم ليه بلا، يعني ت lancer لك ال USB بلا ما ت activer، وكاين اللي كتخدم ضروري خصك désactiver. وما انا نخليه م activé ون tester ه نشوف واش تخدم ولا لا. منين غنشعل ال Windows. المهم دابا هذا هو ال Windows العادي ملي كيتشعل، والثاني كينقصهم هي ال USB ديالها. صافي كتدخل ليها انت تيعطيوك هنا. المهم شوفوا هاد الربعه الاولى اللي كان عندك PC portable، هاد الخمسة external display هي بالنسبة للناس اللي عندهم بحالي مثلا écran PC مثلا بيرو. بالنسبة لهاد ال kernels المهم ما عرفتش اللي كتخدم لكل واحد بالضبط، المهم انت غير جرب راه وحده فيهم اللي غادي تصدق لك مزيانه. ندخلوا مشى لهادي. Google TV. المهم راه داك ال kernel اللي درت انا في الاول ما خدم لياش، خدم لي واحد من تحت منه. داكشي باش قلت لك جربوا على حساب ال PC ات كل واحد وشنو كيخدم ليه. وما تخافوش هنا تعطلت لكم، راه اول شعله ديما كتعطل شي شوية، فاش عاد تعاود مثلا مرة اخرى غتبغي تدخلها راه غتدخل نيشان. وبالنسبة لل USB راه تقدر ديرها في اي PC، فهمتي. المهم انت غير l'installation ديرو قادو عندك، قاد داكشي كما درت لكم. USB كنتي مسافر ديها معاك، ديرها في شي PC اخر، ديرها في اي حاجة راه كتخدم عادي. من صافي تيعطيك welcome، اللغة خلاص الانجليز، من خلاص الويفي ديالك كتدخل الويفي اللي عندك. فين ندخل الويفي صافي، ممكن تكون كتب compte Google ديالك كيكون داكشي مزيان.